Salut, donc الفيديو هذايا باش نشوفوا l'exercice كامل من ريفيت حتى ل 3ds Max وباش نقسمها sur des parties la vidéo. مثلا البارتي الأولى باش نحكي كيف les différentes façons باش نهزو من ريفيت ل 3ds Max ومن بعد les autres parties ce sera sur Max. Mais alors donc j'ai choisi باش نعمل معناها une salle de bain. بعد on va l'aménager في 3ds Max وكل شيء. Vous allez comprendre علاش في السؤال عملت l'ouverture هذيا. Bref, on va se focaliser على كيفاش on exporte depuis Revit Max et c'est la même chose بالنسبة للسكتساب. هو Max من les versions جدد à partir de 2014 ou 2015 il peut accepter معناها des fichiers Revit طول. يعني il suffit que نعملو fichier enregistrer sous projet ونسجلوا le projet متاعنا et après on peut l'importer في Max tool هكا un point RVT يعني. Et c'est la même chose بالنسبة pour lier le fichier. معناها il accepte les fichiers Revit tool وحتى les fichiers SketchUp. Par contre هنا j'ai un petit problème لهنا بالفيرسيون هذه وقد ما عملت ما نجمش نحاول on dirait باش نعاود نانستالي version 2018 من سيت آخر. Bref, donc كيفاش باش نعمل سي لا ميم شوز اللي باش نعملو انا راهو تنجمو تعملوه نتوما البوان ار في تي. انا باش نعملو بالنسبه للفيشي اف بي اكس سي لا ميم شوز. نتوما تعملو انغيستري سو بروجي وتهجوا الفيشي نتاعكم ريفيت طول. دونك سكو جو في فير حتى الاف بي اكس تمشي راه قبل ما يعملوا ريفيت كان الاف بي اكس هي الوحيده اللي تمشي. دونك نعمل فيشي اكسبورتي اف بي اكس كيما البكري سالمينا البروجي متاعنا salle de bain donc je سميه salle de bain. voilà نعمل enregistrer ما نبدل حتى شيء. توا نمشي للماكس متاعي. دونك نتوما احسبوا رواحكم سجلتوه في بوان ار في تي كانكم سجلتوا الفيشي عادي. كيفاش نجيبوه في ماكس؟ دونك نمشيو فايل import وفي import عنا الامبورت يعني تجيب البروجي طول soit RVT soit FBX كما قلت لكم c'est la même chose, soit نعملو lier le projet. Dans ce cas-là عندكم link Revit نتوما puisque أنا exportيته en tant que FBX باش نعمل link FBX. الفرق ما بين link و l'import c'est que link تجمو انتي تخدم في ماكس كان مثلا قالوا لكم زيدوا حيط آخر ولا زيدوا quelques modifications تجم ما تعملهمش في ماكس. تمشي للريفيت متاعك تزيد الحيط ومن بعد تعاود سوفغاردي يتزاد لك لهنا طول من غير ما تعاود تحط الكاميرا لي تكستور كل شيء جوست الحيط الحاجه الناقصه تتزاد لهنا. دونك اون فا الي في الاكسيون باش نفهموا اكثر. دونك فايل import باش نعملوا الميثود الاولى اللي هي on import مش on lit. دونك نمشي نجيب لو فيشي fbx تجمو كيما قلت لكم تجيبوا ال RVT على خاطر في لي فورما كو ماكس اكسبت عندكم لي ريفيت امبورتر وانا هذا كي تانستاليتو صارت لي مشكله فيه. دونك باش ننزل ريفيت امبورتر باش تجيني ايرور. انتوما باغ كونطخ نورمالمون سا دوفري مارشي. دونك باش نهز الاف بي اكس نتاعي اللي هو اس دي بي اوبن باش تجيني لا فونيتر هذيا. انتوما كان باش تجيبوا ريفيت باش تجيكم فونيتر ما اصغر et en général normalement فيها lights et que أنا je décoche ديما هذوما sun and sky اللي هما le soleil اللي هما le soleil متاع ريفيت puisqu'on a de l'ombre c'est que ريفيت عنده le soleil متاعو ما ننساوش. donc أنا je le décoche. انتوما تجيكم normalement فنêtre صغيرة et vous décochez skylight كان تحبوا vous décochez aussi caméra. باهي عليه خاطر de toute façon احنا باش نحطوا الكاميرا متاعنا donc on n'a pas réellement besoin من les paramètres هذوما متاع ريفيت. donc je clique OK et يجيب لي البروجي متاعي. باهي اول حاجه قبل ما نديسيليكسيوني البروجي هو voyez bien qu'il est fait sélectionner الكل هكا داير بيه للوحده زرقاء. قبل ما نديسيليكسيونيه لو بروميير ريفلكس اللي باش نعملو سي جروب et projet ensemble. خاطر من بعد كان نستحق باش نحرك البروجي
ما عينيش في 5000 نحكايه، خاطر هذيا بون سال دو بان صغيره. ما عينيش كان نبدا بروجي كبير نقعد نلقط بيه بالكعبه، ولا نمشي من هنا ونشد شيفت ونقعد نشد للاخر باش نسليكسيوني. دونك من الاول دوبا جامبورت مون بروجي، نعملو جروب ونسميه مثلا بروجي انصامبل ولا تو ولا اللي تحبوا، بريف. دونك توا الي جروبي فوالا. به دونك لهنا زبنا بالامبورت. دونك باش نعمل ال دبليو باش نكبر الفونيتر هذي. دونك فوالا عندي السال دو بان نتاعي. دونك vous voyez que لهنا في الليست دي زوبجي اللي هي راحنا قلنا نحلوها بجوجل سين اكسبلورر، عندنا مور دو باز جينيريك، مور دو باز جينيريك 200 بون كان نوعتو عندكم 300 ولا اللي تحبوا. عندكم لي منو هذوما نتاع الفيتراج، عندنا السول اي عندنا سيستيم دو فيتراج، سيستيم بانل جليز. هذوما دونك يسميهم هو بالنظام، معناها كيما مسمين في ريفيت. دونك مثلا الحيط هذايا جو سي كو اسمه مور دو باز جينيريك 200. دونك لهنا نرجع نلقاه مور دو باز جينيريك 200. ده دونك كنجمو نتوما مثلا في ريفيت كان تحب توسع بالك تعاود تسميه، sinon on peut le renommer ici mais c'est comme vous voulez. دونك هذه بالنسبه للامبورت. في الامبورت ما عندناش غير لو شوا، يعني اذا انا باش نزيد نبدل في البروجي ما نجمش نجي نبدل في ريفيت لهنا مثلا جو في اجوتي ان مور لهنا. اذا انا معناها اذا انا نزيد الشانجمون هذايا حتى من بعد كي نسجل الاف بي اكس مره اخرى. بون لهنا يفو 33 دي نسجل الاف بي اكس والا نسجلو الار في تي كيما فوتر كا، ماهوش باش يصير لي التبديل لهنا. يعني المور اللي انا زدته لهنا ماهوش باش يجيني لهنا. عليه خاطر جو ني با لوبسيون دو فير اون ليزون. انا عملت فايل امبورت ما عملتش لينك ريفيت ولا لينك اف بي اكس. داكوغ. دونك هذايا سي اون فا دير اون فوا دو نون روتور. يعني كاهو امبورتيتو سوا تكمل تخدم على ماكس كان معناها سي كان مور اجوتي وقتها بون نجمو نعملو بوكس ونزيدوه، سوا نخدمو بالوبسيون الاخرى اللي هي لي اي كون فا فوار. دونك باش نوريكم لي كيفاش سا فونكسيون. دونك سيف. دونك توا نمشيو نجربو لي import link fbx. انتوما تعملوا لينك ريفيت بويسكو نتصور الوحده ريفيت امبورتر نتاعكم اللي تنستلا مع ماكس اوتوماتيكمون نتصور فيه واش مشكله. انا جي بوكو دو بروبليم حتى كي عاودت فورماتيت البي سي جو سي با. به دونك نعملوا لينك fbx وانتوما لينك ريفيت. دونك تاو باش نعمل نختار سال دو بان نتاعي اوبن تجيني هذايا وانتوما تجيكم لا ميم فينيتر مش كيما البكري. انا البكري تجيني فينيتر كبيره وانتوما تجيكم صغيره معناتها فيش بوكو دو بارامتر. توا لهنا اون اورا لا ميم فينيتر اللي هي اسمها مانج لينكس، وتراو لهنا مكتوب لو شومان وين محطوط الفيشي نتاعكم. مثلا انا حطيته سور لو بيرو اكزرسيس ا زد وهذايا اس دي بي. دونك نلقاه ديسكتوب اكزرسيس ا زد اس دي بي. به في البريسيت لهنا يقولك كيفاش تحبني نكومبينيهولك. تتذكروا كيما في لوميون كي نجيبو ونحطو فرد ماتيريو مثلا من سكتشاب فورسيمون معناها في لوميون باش كي نكليكيو يتسيليكسيونيو الحيوت اللي عندهم فرد ماتيريو باش نبدلوهم. دونك عندك سوا لوبسيون كومبيني بار ماتيريو تاع ريفيت، سوا لوبسيون كومبيني بار كاتيجوري يعني مور فenêtre بورت، ou bien l'option de family type يعني mur 200 mur 300 وحدهم mur 400 porte 2 متر 20 وحدها porte l'auteur نتاعها تنجم تكون 3 متر وحدها. دونك فوالا هذه الكاتيجوري نتاع المور، وهذه تزيد الديفيز اكثر mur 200 مع بعضهم mur 300 مع بعضهم. اسوان اوبجيكت جامي اون لا في على خاطر يجيبها لك جروب باش تكسر لك كرايمك،
وبيان اوتوديسك ريفيت do not combine entities واللي هي برسك هذه اللي ديما نخدم بها. دونك do not combine entities يعني كل حيط يبقى وحده. ما علاش قلنا نعملو ليه؟ على خاطر on a besoin مش كان نعملو شانجمون لهنا يتسجل. دونك انا توا كي عاودت سجلت نورمالمون باش تجيني بالحيط. دونك عملت do not combine entities اخرانية طفيوها اي نعملو attach this file. يقولك you are creating a daylight system اللي هو حكيت لكم عليه البكري كي تجيبوا ريفيت. daylight system يعني انت باش تصنع الشمس متاع ريفيت باش تجيك في ماكس. يقولك would you like to change this معناها بون هذيا حكاية متاع exposure تجمو تطفيه خاطر dans tous les cas من بعد احنا daylight system باش نحيه. باهي donc vous voyez جينا البروجي متاعنا على différence من بكري on n'a pas eu le choix باش نجيبو باش نحيو الكاميرا والدايلايت سيستم معناتها il était obligé باش يجيبهم لنا. دونك عنا لا كاميرا نتاع ريفيت اللي هي سي لا كاميرا كون نعملوها هكا مش فورسيمون يعني ريفيت حاطط كاميرا. يعني اذا انت سجلت البروجي وانت في الفيو تغزر له هكا كي باش تجيك باش يجيك البروجي باش يجيك كيف ما وقت انت كليكيت لهنا على سيف ولا اكسبورتي. انا كان انا جيت هكا الكاميرا باش تجيني تغزر كيما تراو فيها لهنا. دونك احنا الكاميرا ما نسحقولهاش بيسك قلنا باش نحطوا الكاميرا متاعنا. دونك الكاميرا باش نفسخوها اي فو فويي لهنا اسمها فيو 3 دي ديجا. دونك باش نفسخوها باش نفسخو دايلايت سيستم. بون هذايا حكايته سي كو كل ما نجي باش نمبورتي من بعد معناها جو في اكtualiser ا نوفو لو بروجي. يعني كل ما نزيد نقولوا احنا باش نزيد حيط ونعاود ناكtualiser le fichier je le lis à nouveau باش يعاودوا يتصنعوا لي. طوبي بون باش نفسخهم هذوما هايكا اسمها sun and sky. voilà donc هذايا c'est notre projet. باهي توا نقولوا انا نحب نزيد شامبر كامله بحذاه مش شامبر فورسيمون هاي حكايه. je vais créer donc comme ça voilà. donc احنا جبنا كان البارتي هذه توا باش نزيدو هذايا. دونك كيفاش نعمل باش هذه الابديت تعاود تجيني لهنا. باهي دونك ما ننساوش اللي عنا مانج لينكس اللي جبناها البكري ما سكرتهاش انا. دونك جي جوست ريدوي كوم سا سينون تلقاوها في فايلز اي ريفيرونس مانج لينكس. كان سكرتوها البكري تمشيو فايل ريفيرونس مانج لينكس. باهي تتحل لكم. دونك توا البكري كنا في اتاتش احنا هنا فيني داتاشي. باهي نمشيو توا الفايلز باش نلقاو لو شومان نتاعنا كيما البكري وين هزينا شو اسمه الفيشي نتاعنا. دونك انا من بعد ما نعاود نسجلو ابري لو شانجمون نتاعي بيان سور نعمل اف بي اكس نعاود نسجلو جيكراس لونسيان فيشي يعني لو ميم نون نعمل انغيستري قول لي اكزيست ديجا اوكي. بعد نعملو لهنا ريلود يعني ريشارجي يعني ماكس امشي جيب لي لا فيرسيون اللي عاودت سجلتها لك تو بالشانجمون. تعمل ريلود الوغ بون هذايا او موان زادوها في 2018 نتوما نورمالمون كلكم عندكم 2018. دونك افون البروبليم سيتي كو كيما قلت لكم البكري je l'ai oublié donc كيما قلت لكم البكري فما الديلايت والكاميرا يعاودوا يتصنعوا. دونك هذايا اوغوزمون بداو يخموا فيها في 2018 نسيتها جمله انا ديجا خاطر اون جينيرال انا نخدم بالامبورت ما نعملش اللي به. دونك لهنا اون فا انلفي الديلايت سيستم اون فا انلفي الكاميرا اللايتس ما نعرفش كان انتم حاطين لايتس تنحيوهم. اي فما حاجه اخرى يقول لك materials keep 3ds max scene materials parameter on reload keep 3ds max scene material assignment on reload. هذايا وقتاش نكوشيوها وقت اللي انت سي ديجا
معناها خدمت باللي ماتيريو نتاعك في ماكس، حطيت اون كاميرا، عملت معناها بوكو بديت ترندر، اما من بعد جاك ان شونجمون قالولك زيدني البلاصه هذه ولا زيدني ان مور لهنا. دونك لهنا هذوما نكوشيوهم دون لو كا وين احنا ديجا حطينا دي ماتيريو في ماكس. دونك انا ما حطيت شيء بيسكو ما بديناش نخدمو، ما انتوما اذا وصلتوا لمرحله في ماكس سي بديتوا تخدموا كل شيء وجوست باش تعاودوا معناها تجيبوا من ريفيت خاطر بلاصه اخرى تحبوا تزيدوها، اما تحبوا تخليوا لي ماتيريو اللي في ماكس، ما تقعدش انت تجيب من الاول جديد وتعاود تحط لي ماتيريو معناتها سا برون دو طون. دونك وقتها تكوشيو هذوما بون خلاهم كوشي ما يقلقش. كيف باش تبقى لك الكومباين انتيتيز دو نوت كومباين خاطر احنا اون ديجا في. نعملو اوكي et on attend. Donc voilà, زادت لنا la petite pièce اللي حطيناها بجنب salle de bain متاعنا et هذيا من بكري بقى هكا. donc je vais le réduire كيف quand on ouvre لهنا عنا الواحد متاعنا le groupe متاعنا mur. donc توا quand je sélectionne كل مور يجيني وحده عليه خاطر احنا قلنا عملنا do not combine entities. تجمو تعملوا راهو كومبيني بار كاتيجوري كومبيني بار ماتيريو راهو كيما تحبوا انتوما. انا خديت ان بتيت اكزامبل اي لو ريست معناها سا سيكسبليك وحده معناها كيما نقول نقعد نجربوا لي بوسيبيليتي الكل سي سولون سكو فو فولي. كان انت تعرف اللي لي مور دو 30 نتاعك باش تعملهم كل كيف اعمل كومباين باي كاتيجوري مثلا. dans ce cas-là تجم فما un mur نقول باش نعملو ابيض مثلا باش نعملو حاجه اخرى اما جاني كومبيني. donc il faudra quand même que باش نوريكم كيفاش vous détachez حاجه مربوطه لحوايج اخرى خاطر ماكمش باش تلقاو فيها open. باهي donc اللي توا كي باش ندخلوا للموديفاي بانل باش نفهموا المور هذا كيفاش يقراه ماكس باش نلقاوه ايديتابل ماش. انتوما الاكثر تعرفوا ليديتابل بولي اللي هي convert editable poly. المور هذا تاوا كان كليكي سوبريمي على الكلافيي متاعي ماهوش باش يصير حتى شيء كيلكو سوا الحاجه اللي نكليكي باش نفسخها ان سيفاس با. هذايا في اونيكمون في الكا نتاع الفيشي اللي جبناه لي من ريفيت خاطر بالنسبه ليه اذا انت عينك باش تفسخ المور هذاك يلزمك تجي لهنا تفسخه وتعاود تمشي لهنا اكسبورتي SBX ولا نتوما تعملوا تسجلوه ريفيت تو سامبلومون ونعاود نفس الحكايه نعمل ريلود بور فوار لي شونجمون تاعي. دونك هذوما يسون با كوشي فوالا. دونك تنحى لي الميو. دونك قلنا المشكله في لي اللي هي elle ne permet pas باش تفسخ طول sur max. par contre quand on fait import نجم نفسخوا على رواحنا déjà quand on fait import يجينا editable ماش وتحته اكل البوان والسيجمون خاطر l'editable ماش سي كيما l'editable بولي راهو يا با دي ديفيرونس du moins في الستاد اللي نتوما تقراو فيه vous n'avez pas besoin de connaître la différence. donc لهنا vous voyez ما عندنا حتى شيء ميم با نجم نحلها يعني عندي جوست ريزيت بوزيشن وكهو ما نجم نعمل لها حتى شيء. donc نجمو bien sûr juste je la convertis en editable poly كان ما خطفتش باسكو voyez المشكله في لي بالرسمي tu es lié c'est ça معناها البيت انك ما تنجمش tu effectues beaucoup de manœuvres tu peux juste appliquer pour le rendu خاطر le changement tout ce qui est en 3D il se fait ici بالنسبه لماكس. باهي parfois quand on clique لهنا ça ne marche pas. شوف تاع editable poly باش يبقى editable mesh. donc on peut procéder ainsi. هذاك علاش قلنا من اول لي سيونس اللي ماكس il te donne plusieurs possibilités. la possibilité الاولى اذا قلنا هذه ما تختفش convert to editable poly ما تختفش وقتها نتعداو لهنا للموديفيكاتور للليست موديفيكاتور نكتبوا ed وتجينا edit poly يعني هو il conserve هذه كما شفنا اليو في ماب وكل الحكايات الاخرين يعني il conserve l'état d'origine ويزيد موديفيكاتور فوقه. قل قايل علاش انا بيرسونيلمون ساعات انا اون جينيرال ما نخدمش بها الجمله او اللي ما نقولوا خدمت بها وجي انفي دو موديفي حاجه لهنا
دونك جو بو با موديفيي كي نبدا في اديتابل بولي بيسكو ما عنديش حتى شيء. كي جاجوت الموديفيكاتور اديت بولي من هنا، وقلنا من هنا مش ديما يخدم، وقتها جو بو موديفيي. ديجا تراو لي فيرتكس جاوني كي كليكيت لهنا على فيرتكس، دونك نجم نبدل على روحي لهنا. بيان سور وهي ça n'aura pas vraiment de sens اذا انت ناوي من بعد باش تزيد tu importe من هنا مره اخرى، خاطر اذا اون فوا بدلت لهنا ومن بعد باش نزيد نبدل لنا ونعاود نبرتي الحاجه اللي بدلتها لهنا جيومتريكمون مش الماتيريو جيومتري باش تعاود ترجع كيما هي لهنا. دونك il faut savoir نتوما من الاول بالكل كيفاش تحبوا تخدموا. كان بالرسمي متاكد لي هذيك فينال بون تنجم تعمل امبورت. اذا متاكد اللي باش يبدلولك ولا حاجه اعمل لينك ريفيت ولا بون لينك ريفيت نتصور تخدم لكم سي با لا بين لينك اف بي اكس واعملوا لي موديفيكاسيون تاعكم لهنا. فاصون نتصور فو ميتريزي معناها ريفيت اكثر من 3 دي اس ماكس في الجيومتري. به توا اون فا اسيي دو ليي اما كيفاش de lier en combinant حاجات اللي قلت لكم عليه البكري. donc import lier link. donc البكري on a choisi do not combine entities. كان توا مثلا نختار combine by Revit category، يعني قلنا les murs مع بعضهم في جيونا. donc نعملو attach this file voilà. donc هذوما جيونا نفسخوهم. يا بون باش تقولوا لي علاش الكاميرا والواحد نجمو نفسخوه الوغ كو جيومتري نو، على خاطر احنا اون كومبين جيومتري سون فيش دو لا كاميرا هو معنا. بي دونك توا كي اخترنا combine by Revit category شنو جي البكري جانا كنذكروا مور 200 منو 50 سول 300. دونك توا كي كومبينينا جاتنا منو دو مور ريدو مع بعضهم، يعني كون جو كليك على منو دو مور ريدو وجو ليز ايزوليت سيلكشن توغل باش يتسيليكسيونيو لي مع بعضهم. دونك يعني كون جو في ابليكي لو ماتيريو باش يتابليكا في ساعه على الكل كيف بالنسبه للمور. donc j'ai les murs الكل attachés. je n'ai pas une liste, c'est pas un groupe, يعني je peux pas voir ce qu'il y a في الجروب. هو il est groupé اما ما تنجمش من بعد تحلو يا با الفلاش اللي كيما هذيا باش تحل باش تقرا كل مير وحده. اي عنا السول وحده. به قول قايل انا جبتهم هكاك خاطر نعرف اللي عندي برشا مير مع بعضهم معناها فرد تكستور معنيش باش نقعد ندور عليهم بالواحد ونسيليكسيوني هنا في الليسته وكل. دونك ميسالش نجيبوا المير الكل مع بعضهم. قول قايل من بعد عندي المير هذا فيه تكستور وحده جوست هذوما الكل بيض وهذا نقولوا احمر مثلا. كومون جو بو ديتاشي هذا وحده ساشون كو عملت ليه بار كاتيجوري. به بور ديتاشي هذا وحده واش نعملو قلنا on peut pas كان نعمل convert to ça ne va pas marcher. donc باش يبقى editable mesh sauf que انا j'ai besoin de sélectionner هذه واحده. donc كالعاده نمشيو edit poly باش يجيونا les paramètres هذوما le point le segment la face. donc شنو نعملو ناخذ la face نمشي لهنا نعمل هكا لحظه. donc عنا لحظة عنا لافاس متاعنا نقولوا لافاس هذيا حمراء. donc juste هذي sinon vous pouvez sélectionner plusieurs كان مختف لكم شكاكة vous pouvez sélectionner plusieurs نقولوا هذيا الكل تحبها أحمر que ce soit من داخل من برا منين تحبوا. je sélectionne الكل. توا qu'est-ce qu'on va faire bien sûr on va détacher هذي du reste هذا باش من بعد كي نابليكي ابيض يجي على هذا نابليكي الاحمر ما يجيش معاهم. il faut détacher donc cette partie. donc شعملنا خذينا edit poly من هنا باش يظهرونا لي زوبسيون هذوما خذينا polygon en sélectionnant les faces هذوما وباش نهبطوا اللوطه كان تتذكروا عنا extrude وبريدج هذوما اللي ريناهم في المنيو بالكليك دروا لهنا باش نلقاو
نزيدو نهبطو أكثر باش نلقاو تحت إديت جيومتري ديتاش. دونك نكليكي ديما قلنا اون ايفيت نكليكيو لهنا، اون كليك لهنا وين فما المربع نعملو هكا. يقولك ديتاش اس سميهولي، قول مثلا مور روج. اوكي نخرج نرجع من الموديفاي نمشي لهذه. دونك في ديجا تلاحظوا اللي مور روج، باش نرجع لهنا تلاحظوا اللي مور روج وحده ولا معاش وين في الاس دي بي بوان اف بي اكس معاش مع لي مور. يعني هذا كي ننزل هكا باش يتسيليكسيوني وحده. دونك باش يتسيليكسيوني وحده. دونك vous voyez هذا توا وحده وهذا وحده. بون انا نسيت اللوطاني نتاع المور ما هزيتوش معاهم البكري، سي با غراف، juste pour comprendre. et vous voyez مثلا زاده اللي الجيزمو هذا الاحمر المنظم نتاع لي زاكس قعد هو في وسطهم اون فيت. دونك حتى كي نسيليكسيوني لنا الجيزمو قعد لنا، يعني ما جاش في وسط لوبجي اللي هو وحده. الوغ كيفاش نردو تابع للوبجي لهنا؟ يعني نحبو في الوسط، خاطر ما نجمش انا لوبجي جيومتري نتاعي لهنا والجيزمو بعيد عليها باش يقلقني من بعد، باش نقعد انا نجيب هكا ونهز. معناها الفو ميو توجور الجيزمو قريب للوبجي نتاعو. كيفاش نعملو؟ دونك تبعوني مليح. نمشي لهنا، احنا نتوما تعرفوا كرييت، تعرفوا موديفاي، عندنا بحذاها هايركي هيرارشي، معرفش ننطق بالانجلي مليح. دونك نعملو هيرارشي ونمشيو نكليكيو effect pivot en ligne. c'est ça le pivot en fait. نكليكيو عليها، من بعد نعملو center to object تحت اللاينمنت centré sur l'objet. et vous voyez اللي ولا في اللوبجي متاعنا. دونك هكاكا اسهل لنا حتى كي باش نحركو يبدا قريب للوبجي. وكي نكليكيو لنا بيان سور يرجع الجيزمو للسونتر نتاع السيليكسيون الكل. ها voilà. donc c'était ça بالنسبه لللي وبالنسبه للامبورت. دونك كيما قلنا انا نخدم باف بي اكس، مي نتوما vous pouvez simplement تسجلوا votre projet en tant que RVT وتعملوا la même chose soit import soit lié Revit. انا je peux pas pour l'instant عندي مشكله. voilà هكا بعد نبداو في المانجمون ونكمل الفيديو والترندير.